الذي خلق الإنسان وأنزل له القرآن ويسر له أسباب المعرفة والبيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجان. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون، إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي الحديث الشريف: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتسع أجنحتها لطالب العلم بسبب ما صنع. أيها المستمعون، يكفي لشرف العلم أنه صفة جليلة من صفات الله وانعكاس نابغ من أسماء الله العليا، وليس العلم هو الحفظ والاستزهار فقط، وليس العلم هو الجمع والادخار فحسب. فذاك شمس ببغاء الأجماع أو شمس المسجلة والآلة الصماء، ولكن العلم هو الفهم والإدراك. العلم هو التفقه والمعرفة. العلم هو الذي يميل القلب ويرفع شأن صاحبه ويدعوه إلى العمل والتطبيق. إن تصور غاية العلم وتقسيمه إلى العلم الديني والعلم الدنيوي حكم نسبه، إلا أنه يصح أن يقال علم معبود وعلم مذموم، ويصح أن نقول من العلم إلى العلم ما هو فرض عين كمعرفة العقيدة الصحيحة ومعرفة الفرائض والواجبات والمناهي والآداب، ومن العلم ما هو فرض الكفاية الذي يرتبط بمصالح الدنيا كالعلوم التبعية وأصول الصناعات والحفظ. والعلم والدين طبعان في الإسلام لا ينفك أحدهما عن الآخر، كما لا ينفك جلد البدن عن صاحبه. فالإسلام يدعو إلى العمل، ولا عمل إلا بعد العلم، فلا بد لصاحب الدين أن يتلقى العلم أولا. ومن الأمور البديهيات أن الإسلام رفع شأن العلم وحث على طلبه وضعه بالواجبات الأولية، فقال عز من قائل:
नो सर बैठो बैठो وللابن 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 وللابن